مساء الخير. في عام 1991 دخلت الجامعة بإصرار من والدي. رفاقي ذهبوا باتجاه العمل بعد البكالوريا، وأنا أمامي عدة سنوات للدراسة وسأخذ مصروفي من والدي، في حين أنه رفاقي أصبحوا مستقلين في الحياة، أصبحوا بالنسبة لي رجال وأنا لا أزال طالب. الحقيقة أنه والدي كان مصر أني أحقق حلمي بأن أصبح دكتور، حتى أنه هو من ملأ استمارة المفاضلة الجامعية ووضع فيها اختصاص ريفي كاف، رياضيات فيزياء كيمياء في ذاك الزمان. لما لم يكن لدي أي خيار إلا أني أمشي بهذا الخط وحقق الحلم اللي وجهني عليه والدي، طبعا يعني النزاع الداخلي، الصراع الداخلي من ما بين أني أصبح رجل مستقل ساعد والدي وبين أني أخذ مصروفي من والدي عدة سنوات، أمر كان يسبب لي كثير من الألم. لكن هذا الألم هو اللي ولد عندي أني رد الجميل وأتفوق في الدراسة، وفعلا تفوقت، كنت من المتفوقين وحصلت على المرتبة الأولى. المرتبة الأولى اللي خلتني سمحت لي بإني أحصل على منحة من حكومة بلدي سوريا حتى أدرس الدكتوراه في فرنسا. طبعا حصلت على 6 سنوات درست فيها سنة لغة، سنة دبلوم دراسات معمقة، و4 سنين دكتوراه. عم أذكر هذه الأمور حقيقة لشير إلى عدة نقاط، أهمها أنه في طور الشباب الإنسان بيحس حاله بلغ وبيعرف يقرر مساره وخطه، لكن في الحقيقة ما في أسهل من أنه يخطئ الهدف ويروح باتجاه خاطئ. الأمر الثاني أنه لازم يكون في إنسان لديه خبرة في الحياة يدلك على الطريق الصحيح. الأمر الثالث اللي حبيت أذكره من قصة حياتي هي أنه أنا درست 6 سنوات في فرنسا، بعرف الحياة فيها وبعرف الحياة في سوريا وبعرف المعاناة. اليوم بعد 12 سنة من الحرب القاسية جدا والحصار الاقتصادي اللي خلف حقيقة معاناة هائلة وصراع لدى الشباب المتعلمين والكفاءات العلمية، خلاهم يسعوا باتجاه السفر، الهجرة، اللي أنا كنت أسعى له حقيقة، لكن الأمر مختلف. اليوم ما في شك بأنه هذا الوضع اللي نحن عايشينه وعم نعاني منه كشهادات علمية وخريجين باختصاصات مختلفة، عم نعاني، وهذه المعاناة عامة، لكن عم بتخلي الشباب ينزحوا بتفكيرهم باتجاه الهجرة بشكل عام. أنا واحد من الناس خلال 12 سنة الماضية والحرب مريت بامتحان نفسي. أنا بطبيعة عملي بسافر زيارات علمية إلى مخابر في أوروبا أو حضور مؤتمرات علمية. خلال الحرب بصراحة راودتني نفسي أني أبقى بضغط من الأهل، من الزملاء، من الرفاق. كثير من زملائي تركوا البلد وراحوا، لكن الحقيقة في كل مرة كنت فاضل بين الإيجابيات والسلبيات، كنت أحسب حسابات بالنسبة لي مستند إلى أفكار كانت دائما ترجح كفة البقاء أنه أبقى في سوريا. رح أذكر 3 من هذه الأفكار اللي أنا خلتني أبقى في سوريا، واللي لعلها بتفيد الناس والشباب والكفاءات العلمية اللي بدهم يسافروا أو اللي بدهم يبقوا في البلد. لكن قبل ما أذكر هال3 أفكار، اسمحوا لي أني أحكي بعض الكلمات عن الهجرة. الهجرة بشكل عام أنه الإنسان ينتقل من مكان إلى مكان آخر بحثاً عن حياة وبيئة أفضل، وهذا الأمر مشروع بالمطلق. السعي نحو الأفضل هو أمر مشروع وهو أمر طبيعي. طبيعي من أن الهجرة موجودة في الطبيعة. من منا لا يعلم هجرة طائر السنونو؟ طائر السنونو يأتي إلى بلدنا سوريا في كل عام، حتى أن أول طائر يصل هو من يبلغ الفلاحين في قرانا أنه قد حل الربيع من دون النظر إلى الروزنامة. طائر السنونو يجتاز مسافات طويلة جدا وعدد من البلدان دون حاجز مصطنع
ولا يقف طائر الدوري المستوطن في بلدنا ليقول للسنونو فرجيني جواز سفرك، وين الفيزا، شو جاي تساوي. طائر السنونو طبعا حتى الدوري لا يطلب من السنونو انه مفهوم الانتجريشن الموجود حاليا في الدول المتقدمه، يعني الاندماج، يعني عليك يا طائر السنونو ان تغرد بطريقتي، ان تبني اعشاشك بطريقتي، كل هذه الامور غير موجوده. يعني في الطبيعه، في الهجره الطبيعيه، الاهم في الهجره الطبيعيه ان طائر السنونو بحلول الخريف يعود من حيث جاء. اذا الهجره الطبيعيه السليمه هي الهجرة التي تنتهي دائما بالعودة إلى الوطن. مثال آخر من الطبيعة أيضا، سمك السلمون. من منا لم يسمع عن هجرة سمك السلمون الذي يجتاز مسافات طويلة جدا من البحار إلى أعالي الأنهار ليضع بيوضه، يتجاوز الشلالات وخطر الدبب الموجودة في مساره، يضع البيوض ثم تعود أسماك السلمون في الهجرة طبيعية إلى موطنها الأصلي. بالمناسبة الدببة لو تكلمت وسألناها هل أنتم ضد هجرة سمك السلمون، حكما الدببة ستقول بالعكس، نود أن تكون أسماك السلمون على مدار العام. إذن الهجرة الطبيعية لا يوجد فيها حاجز مصطنع يهدد الحياة وتنتهي دائما بالعودة. فما بالكم بهجرة العقول، بهجرة الكفاءات، بهجرة حملة الشهادات الذين إذا هاجروا دون أن يعودوا يدمروا أوطانهم، وليس بالضرورة أنهم سينجحوا. بالعودة إلى النقاط الثلاثة التي أنا ارتكزت عليها والتي أنصح بها كل من يود أن يسافر أو يود أن يبقى. إذن هناك قيم في الحياة يجب أن يبحث عليها الإنسان أينما حل. أول قيمة حقيقة البحث عن الاحترام. الاحترام إن لم يكن الإنسان محترما في حياته لا معنى للحياة. إذا سافر أحدكم إلى بلد واعتبر مواطن من الدرجة الثانية أو الثالثة وقيل له أن أولادك ممكن يكونوا مواطنين، حقيقة بس حياتك أنت خسرتها. أنا سأذكر لكم قصة من تجربتي الشخصية في فرنسا. لما بدأت أطروحة الدكتوراه دخلت في مخبر في جامعة بيير وماري كوري، كنت طالب من بين عدة طلاب فرنسيين وأجانب. أنا كنت الأجنبي الذي سيعود إلى بلده. الحقيقة أنه عاملني الفرنسيون بطريقة خيالية لم أكن أتوقع. طبعا كانوا يعرفوا أنه أنا بدي أرجع لبلدي. لم أكن أشعر بالتميز على الإطلاق عن الفرنسيين، وكنت دائما أشعر أني متميز عن الطلاب الذين سيبقون في فرنسا. فتحوا لي كل الأبواب، أعطوني كل ما أريد، علموني، حتى أنهم اعتبروني حلقة وصل إنسانية مع بلد يحتاج إلى واحد مثلي. يعني كنت نقطة التقاء ثقافية حضارية إنسانية. لذلك هذه القيمة اللي أنا حسيت فيها بنصح فيها كل إنسان، ولا تتحقق إلا إذا كان بده يرجع لبلده. إذن بالهجرة الطبيعية، الهجرة الإيجابية، بالهجرة التي فيها هجرة السنون، فيها عودة إلى البلد، تكتسب الاحترام. حتى أكثر الناس في الدول الأوروبية تشددا ضد الأجانب عندما يعلمون أنك قادم لكي تتعلم وتعود إلى بلدك لتبني بلدك سيساعدوك بدلا من أن يقفوا في طريقك. النقطة أو الفكرة الثانية هي فكرة قيمة العمل. في البشرية هناك ميزان ما بين العمل من جهة والحاجة أو الأجر من جهة ثانية. هذا في البشرية هناك توازن، أنت تعمل لقاء أجر، لقاء احتياجات. عندما تنتقل من مكان إلى مكان تحصل على احتياجاتك لقاء العمل. لكن في الإنسانية هذا الميزان يرجح لصالح العمل، لأن للعمل قيمة، للعمل أثر، خصوصا في قصة مثل قصتي. سأضرب أيضا مثال وأطبقه عليه. أنا كدكتور في الفيزياء لو أني بقيت في فرنسا وكنت أتحدث الآن من فرنسا مثلا،
الحقيقة أنا على ثقة بأن هناك عشرات بل مئات من هم باختصاصي في فرنسا، يعني وجودي أو عدم وجودي في فرنسا سيان. أما وجودي في سوريا اليوم فأنا أجزم أنه ما في على عدد الأصابع من هم باختصاصي. إذن قيمة عملي أكبر. هذا الميزان سيختل لصالح الإنسانية عندما أكون في بلدي. الإنسان في نهاية مساره في الحياة يطرح عدة أسئلة. من بين الأسئلة التي يطرحها الإنسان: أين سأموت؟ بجوار من سأموت؟ أين سأكون؟ من بجواري؟ والسؤال الأهم: أنا ماذا فعلت في حياتي؟ ماذا قدمت؟ كل الاحتياجات في الميزان لا معنى لها. القيمة هي في العمل. لذلك أقول: عندما تعودوا إلى بلدانكم، إلى المواطن التي تحتاجكم، تحتاج اختصاصاتكم، فإنكم تضيفون قيمة لن تقدروها إلا في نهاية الحياة. الأمر الثالث والأهم: المعاناة. جميعنا نعاني، جميعنا مرينا في المعاناة. المعاناة أمر سلبي بالمطلق، لا يمكن لأحد أن يقول أن المعاناة أمر إيجابي، لكن الإيجابيين هم من يحولون المعاناة إلى فرصة وإلى نجاح. أنا لولا المعاناة ما تفوقت في الجامعة. السنين الأولى والثانية من فرنسا كلها معاناة، دراسة بطريقة هائلة جدا كلها معاناة. أنا إذا سألتوني الآن عن أجمل فترة في حياتي، بالحقيقة أقول 6 سنوات اللي قضيتها في فرنسا. لكن لو أني اليوم أتكلم من فرنسا وسئلت نفس السؤال، ما كنت سأجيب بأنه 6 سنوات الأولى من حياتي في فرنسا هي أجمل أيام حياتي على الإطلاق. أجمل سنين حياتي كانت ستكون لو أني في فرنسا، دراستي الجامعية التي عانيت فيها وتفوقت فيها وأنجزت فيها. دائما الإنسان يكتشف الجمال ومعاني الحياة في منعطفات الحياة عندما يغير مساره بالاتجاهات الإيجابية. أنصح الشباب والمتعلمين والكفاءات العلمية دائما بالأخذ بعين الاعتبار الاحترام، البحث عن الاحترام، وتحويل قيمة العمل إلى قيمة إنسانية، وتحويل المعاناة إلى فرصة في الحياة. من لا يستطيع السفر الحقيقة لن يجد أمامه إلا أن يعمل في المكان الذي هو فيه. الحقيقة أن من يعمل في المكان، من يصنع المكان، من يبدع في مكانه أهم بكثير ممن ينتقل إلى مكان آخر مهيأ كل شيء فيه لا يساهم في إنشائه. سأضرب مثال: نحن بني البشر، أنتم تسمعون عن حرائق الغابات، تدمير الأرض، التلوث، قد نضطر في يوم من الأيام للهجرة خارج الكرة الأرضية، نحن البشر بالمستقبل. في ذلك اليوم سنكون مضطرين لبناء مستوطنات معلقة في الفضاء أو على سطح أحد الكواكب غير القابلة للحياة. إذا نحن كبشر سنكون مضطرين لبناء الوطن. لماذا لا نبنيه الآن؟ الشخص الذي لا يقف في وطن ويبنيه ويسعى فقط وراء احتياجاته، هذا إنسان مستهلك، ليس إنسان فاعل في الحياة. لذلك فرصة من يبقى في الوطن، وهذا السبب الذي جعلني أبقى في بلدي، لأبحث عن القيمة في نهاية الحياة ولأصنع شيء. لعلكم تعلمون أن الحمام هو رمز المحبة والسلام، ومن أنواع الحمام هناك الحمام الزاجل. الحمام الزاجل في أي اتجاه ذهب ولأي مسافة ابتعد دائما يعود إلى موطنه. أنصح الشباب والمتعلمين وحملة الشهادات أن يكونوا كالحمام الزاجل، إذا سافروا أن يأخذوا معهم المحبة والسلام والبحث عن العلم، ولكن أن يعودوا كما الحمام الزاجل ليحملوا رسالة العلم والمعرفة والتطور لبناء بلدهم، لبناء الوطن، وببناء الوطن أنت تبني الإنسانية. شكرا لكم.